السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الصفحة أو في القناة تاع ASA. معكم مراد عيبود. اليوم راح نشوفوا مراحل تجديد محرك فولكسفاغن طوارق 2.5 لتر TDI المركب أيضا في سيارة ترانسبورتر. إن شاء الله نقدر نفيدكم بمعلومات، ومقابل هذا الشيء ما نطلب منكم والو إلا الدعاء لأخي المتوفي. بارك الله فيكم.
شكرا لكل من ساهم في هذا العمل من قريب أو من بعيد، وسمحوا لنا الإمكانية، الله غالب، هذا هو الحاضر. وما تنسوناش بالدعاء، وقريبا إن شاء الله.